ازيكم عاملين ايه؟ النهارده انا معاكم في فيديو جديد. هعمل معاكم القلقاس بالخضره. انا جبت قلقاسه اهي، وكمان كميه من الخضره اهي، كزبره وشبت. انا ما عنديش سلق فهستغنى عنه يعني، وهزود بقى الكزبره والشبت هعمل بيهم القلقاس. اول حاجه انا هاخد الشبت والكزبره دول هقرطفهم كده، هاخد الوردات بتاعتها كده دي، وبعد كده هغسله واصفيه، وبعدين هبقى اوريه لكم. واقشر القلقاسه طبعا، هوريكم وانا بقشرها وانا بقطعها، هوريكم كل الخطوات ديت معايا. خلاص انا قرطفتها وغسلتها، نقعتها في ميه وخل، وبعد كده شطفتها وبعدين بصفيها. دلوقتي انا هقشر معاكم القلقاسه اهي. هبدا الاول نشيل دي، وبعدين هنعمل قاعده للقلقاسه، هنحطها كده ونبدا بقى نقشرها. هنشيل الجزء ده وهبدا بقى اعمل لها كده. هي القلقاسه دي حجمها كبير، لو هتجيبي ممكن تجيبي حجم اصغر شويه عشان تعرفي تتحكمي فيها وتقطعيها. هقشرها كلها واوريكم ازاي هكمل الخطوه الثانيه. القلقاسه خلاص انا قشرتها بالشكل دوت، وانا هاخدها اغسلها وهي صحيحه كده، ما بقطعهاش. الاول بغسلها وانشفها وبعدين بقطعها. القلقاسه خلاص غسلتها، ولازم تنشفيها كده كويس، تكوني مخصصه فوطه للمطبخ بتنشفيها بيها او بمناديل لو ما عندكيش فوطه كده. هنبدا دلوقتي بقى نقطعها، هنقسمها نصين كده. ولما تجيبي قلقاس الافضل ان انت بتعملي القلقاس كله بقلقاسه واحده من نفس النوع يعني، عشان القلقاس لما بتجيبيه ممكن بتبقى فيه واحده تستوي اسرع من واحده، فالافضل ان هي تكون قلقاسه واحده تطبخيها. ونبدا نقطعها كده ترانشات، وبعد كده بنمسك الترانشات ديت بنقطعها كده اجزاء تانية كده. وبعدين بقى بعد ما بنقطع الصوابع كده بنبدأ نخرطها قطع صغيرة كده حسب الحجم اللي انتي عايزاه كده. هقطع القلقاسة كلها واوريها لكم. انا عملت القلقاسه وقطعته مكعبات صغيره كده بالشكل دوت. وانا الكميه دي كتيره، انا مش هعملها كلها، انا هاخد نصها والنص التاني هحطه في كيس واشيله في الفريزر. لما احتاج اعمله هبقى اعمله مره تانية. الخضره بتاعت القلقاس دلوقتي انا جبت الحله ديت وحطيت فيها معلقتين زيت كبار، وهجيب كمان هنا عندي توم مهروس، احطه هنا. هشوح معلقتين توم مهروس. لو ما عندكيش توم مهروس تجيبي راس توم وتفصصيها وتدقيها وتخليها بالشكل دوت كده، وبعدين بتحمريها او بتشوحيها كده في الحله. التوم اهوت بدا يصفر معايا. انا هضيف دلوقتي الخضره عشان اشوحها. انا ما شوحتش الخضره جامد، انا بس كده بخليها يدوب تدبل، بس بحافظ على لونها يبقى اخضر عشان لما احطها مع القلقاس ما تبقاش غامقه، عشان انا مش بحب القلقاس يبقى لونه غامق كده، بيبقى لونه اخضر وشكله حلو. فاول ما بتدبل كده معايا بقى الخضره بروح طافيه عليها. باخدها بقى في شفشق الخلاط واحط عليها شويه شوربه واضربها. حطيت الخضره اهي في الشفشق، وهضيف لها دلوقتي معلقتين شوربه وهضربها في الخلاط. خلاص ضربتها كده، واول ما توصل للشكل دوت بفضيها هنا كده. القلقاس نفس الحله اللي شوحت فيها الخضره بحط هنا شوربه بتاعت القلقاس. لو ما عندكيش شوربه بتحطي مكعب مرقه وميه وبتعملي الشوربه. انا هضيف هنا مكعب مرقه، وهضيف كمان معلقه كزبره ناشفه، معلقه
صغيره كزبره ناشفه، نص معلقه فلفل اسمر. هملح بقى الشوربه، بقلبهم كده واسيبها لحد ما تغلي. انا مش بضيف لها الخضره دلوقتي، انا بضيف الخضره بعد ما القلقاس يخش في السوا، عشان الخضره لما بتضيفيها بتغير لونها وبتسود، فانا هضيفها بعد ما القلقاس يبدا يستوي معايا. اول ما الشوربه تغلي هضيف لها القلقاس. الشوربه غليت معايا اهيت، انا هبدا اضيف بقى القلقاس وهسيبه لحد ما يستوي نص سوا، وبعد كده هبدا اضيف له الخضره. والجزء التاني من القلقاس هنا هحطه في كيس واشيله في الفريزر. القلقاس اهوت اللي انا حطيته اهو بالشكل ده. وانت بقى لو حبيتي تجيبي كميه من القلقاس وتفرزيها، بتبقى دي الطريقه بتاعته، ان انت بتجيبي القلقاسه وتقشريها وتشطفيها وتنشفيها بفوطه كويس، تقطعيها قطع زي ما انت حابه يعني حسب الحجم اللي انت حباه، وبتحطيها في اكياس وتحطيها في الفريزر وتطلعيها لما تيجي تطبخيه. خلاص القلقاس بقى نص سوا دلوقتي، انا هضيف له دلوقتي الخضره. ولو عندك لحمه بتضيفي فيها اللحمه بقى، تكوني مسويه اللحمه بالشكل ده اهو. اهو شكل القلقاس كده بعد ما استوى معايا. بالهنا والشفا، واتمنى انتوا تجربوا وصفه القلقاس باللحمه وبالخضره. بالهنا والشفا، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه.